النصاب لازم له طماع. يعني مش محتاجين نعرف ان هيفضل المستريحين والنصابين وموظفي الاموال والناس اللي بتاخد فلوس من الناس عشان شغالها لها عايشه على قفا مين؟ الناس اللي هي مش عارفه تحط فلوسها ممكن في مشاريع، مش عارفه تحطها في بنك، مش عارفه ان هي حتى تشيلها تحت البلاطه. تقول انا هعمل ايه؟ انا هروح ادي فلوسي لحد يوظفها لي. حد يقول لك هديك 10% يوميا على فلوسك وتصدقه وتتوقع ان ده مش نصب، مش تسويق شبكي، مش نصب الكتروني، مش مستريح رقمي، مش رمال بيضاء. والله انا بفكر ان انا اصلا ما اتكلمش عن الموضوع وايه، احط الفيديو اللي انا عملته من حوالي سنه على موقع وايت ساندز. لما اتكلمنا عن موقع وايت ساندز او رمال بيضاء، هو نفس الموضوع اللي حذرنا منه بيتكرر بحذافيره. يلا ننزل ابلكيشن وفي موقع على الانترنت وناس موثوق فيها وبتعمل ايفنتس، واخش يلا ادفع مبلغ من المال وهنبتدي احنا نديك عائد يومي ويجي لك على فودافون كاش. طبق الاصل الحلقه الاولانيه هنشوفها في الفيديو بتاع موقع وايتس، هيبقى موجود في الانفورميشن بتاعت الفيديو فوق وهسيبه لكم في الديسكربشن. وعارفين اللي هو ايه، يعني انا لو السنه الجايه برضو طلع موقع اسمه العفريت الازرق بيوظف اموال الناس ويقول لهم هاتوا فلوس هديكوا 10% كل يومين مش كل يوم، مش هعمل فيديو جديد، هرجع برضو للفيديو بتاع رمال بيضاء. يا جماعه مفيش حاجه اسمها ان انت تاخد عائد يومي 10%، ومفيش حاجه اسمها تعالى وهات تحتيك اتنين. ها، مفيش حاجه اسمها كده. وانا دايما بتحسس مسدسي لما اسمع كلمه ايه، انت تيجي وتجيب تحتيك اتنين. اول ما يقول لك تحتيك ما تسيبوش يقول لك اتنين، اهرب، اهرب بسرعه.